باقتحام منطقة الباغوز، بعد شي ساعة راح نبلش اقتحامات، وإن شاء الله داعش انتهت خلاص، انكسرت، لأن فتنا عليها من محورين، وإن شاء الله النصر اليوم بكرة، اليوم بكرة لازم نخلص الجرية هاي وبعدها نتقدم عشعفة إن شاء الله.